الحلوة قالت: ماله ده؟ فارد جناحه في الفضا وراسم خطاه، أما أعرفه وأزرع جناينه وأخطفه وأطلب رضاه، تسلية برضه ومعرفة، رسم وصفة، بكرة هيلحس للصفة علشان أخلي اللأ. الواد بسيط ولا جاش في باله، شادد رحاله وما كانش بيأمن وراه، شارد في عينها اللي اكتشف منها البكا، طايح في حضن معلقه وجرح صباه، أمنتها وما أمن بينا المصطفى، حلفتها بحق نور اللي اصطفاه، تضم قلبي اللي اتأذى وتصون له أنا وليل صفاه، قتلتني وفي ليلة العزا قالت وما تصلوش وراه. على ايه يا ست؟ على ايه وليه؟ أممتوا طين الباشا والدك وانت جاية تردها لي؟ بيني وبينك دم يعني ولا طار؟ مش يوم ما شفتيني ابتسمتي وقيتي نار؟ مش ده صباعك اللي شاور؟ مش ده خيالك اللي ناور؟ مش ده لسانك اللي حاول لاجل خلق وناس كتار؟ طب ايه بقى؟ ولا انت اكله وبحلقه؟ عجبك حاجة يا تشتريها يا روحي، ماشية ليه تتطوحي؟ ولا انت متربية تاخدي وتشطحي وترمي ودادي يجيب جديد؟ انزفك شعر وقصايد واحكي للناس غنوتك، امدح بصوتي محبتك وافرد في توبك، بتحدى نوري بظلمتك واستر عيوبك، وانتي انتي التهم متجهزة صفين طوال، خاين وضيع وكذا وكذا وسفيه وضال، وانتي الامان والاحترام، انتي التمام والما يرام، وانتي اللي صلحت الترام وانا اللي وقفت النضال. على ايه يا ست؟ على ايه؟ ما نفضها بفرت مناهدة نرلها وشكرا سلام، من غير كلام، من غير ما نهري في مين غلط او مين تمام، دلوقتي فعلا مستعد ان امسحك مسحة عظيمة تريحك من ذكرياتي، سكران وفقت وخمرتك كانت وجودك يا حياتي، ياللي جايبالي الكلام والغمز واللمز السخيف، وان كان على لحس الرصيف اديه بقى صف مرايات، ان كان على الحزن اللطيف دول مش صوابعي دول نيات، وانا بعترف لك بالصواب في كل شيء، انتي الاماكن والطريق، انتي الطريق الدولي والفرع البطيء، انتي علامة النصر وصوت الحب، سيدة الغناء العربي والوجه الرقيق، وانا زكي رستم هتلر موسوليني، متعالي فضولي اناني ومش مظبوط وبذيء عادي، وانتي بتقولي لاصحابك قد ايه انا شخص قاسي وطبعي في غاية السقالة، بيقولي ان انا سبب البطالة، سبب انخفاض منسوب مياه النيل، وان وقتك ضاع في تخفيف دم التقيل،